السلام مرحبا بكم الناس الكل في فيديو جديدة. Donc باش نحكيو فيها principalement على les éléments basiques de sécurité. Donc on a décidé انه باش نبداو بالsécurité ou l'autonomie avancée باللي capteurs اللي حكينا عليها donc في les vidéos précédentes. Mais راهو هذايا الكل معناها ما نجموش معناها le pack de sécurité il doit être complémenté les éléments basiques. Donc أهم حاجة donc أهم élément de sécurité في الكهرباء donc هو ceinture de sécurité. Donc c'est un élément très basique mais عنده impact كبير على الآخر donc باش انه يمنع العبد au cours d'un accident. Déjà معناها les statistiques الكل حتى بالكراهب اللي équipé beaucoup d'airbags donc فما كراهب فيهم حتى 8 mais les airbags من غير ما عبد حاطط ceinture c'est un accident fatal. يعني من بعد معناها vous aurez les statistiques نتاع IIHS Insurance Institute for Highway Safety. C'est une institut privé où elle est indépendante. Donc, ديما تعمل des crash tests ou تعمل surveys à la sécurité. Donc, parmi les principaux résultats, أي élément de sécurité زايد, que ce soit les airbags ou أي élément واحد آخر, من غير ceinture de sécurité, ما تنجمش توصل. Donc, برشا عباد كانوا ينجموا يمنعوا إذا كانوا durant l'accident حاطين sécurité. Pourtant في الكراهب نتاعهم عندهم beaucoup d'airbags, pourtant les structures sont bien rigides. Mais l'importance, la grande importance موجودة في ceinture de sécurité اللي هو élément موجود في برشا كراهب. Donc juste لهنا باش نحكي على un petit principe في ceinture de sécurité au cours d'un accident. Donc on va imaginer عندنا كرسي نتاع كهرباء هكايا. Donc لهنا le conducteur هذوما يديه bien bon donc la partie هذه هكايا donc الترون تاعو باش يكون donc في ظهر الكرسي وباش تكون دونك السانتور لهنا كيلكو بار وباش تتعدى دونك هكايا وراس الساق من الشيره الاخرى دونك والسانتور زاده عندها اون بارتي لهنا. دونك ديجا تتسمى 3.6 بوان لهنا بوان اللي نكليبيوه من الشيره الاخرى وبوان موجود لهنا. دونك دون لو كا دان اكسيدون يعني الكهرباء كانت ماشيه هكايا دونك الكهرباء الموفمون كان هكايا وفما ان اوبستاكل كبير دونك ضربت فيه الكهرباء دونك الكور نتاع الكوندكتور لهنا il va être éjecté لقدام. دونك السانتور دو سيكوريتي فيها اون ستركتور اللي نجمو بلوز او موان نعتبروها تقولش عليها ان روسور انه عباره السانتور هذيا باش تكون فيها ان دوغري ديلاستيسيتي يعني كيما ليلاستيك باش بوغ ابسوربي الشوك هذاك ولو فيت انه العبد قدم هكايا لقدام برشا. دونك مي الدوغري هذا يكون بيان اتوديي خاطر اذا كان سانتور دو سيكوريتي ما تشدش العبد معناها دونك فما ان ريسك انه باش يسطع هنا دونك في التابلو دو بور نتاع الكهرباء. دونك لهنا اون بروف باش على الستركتور هذيا اللي فيها ان دوغري ديلاستيسيتي وما تخليش الباساجي يكمل دونك ويضرب لهنا في التابلو دو بور انه عبد كي يطلع في الكهرباء باش يحط سانتور جربوا نهار اجبدوا سانتور بالقوي تراو اللي باش تكبش لك الداخل. دونك هذايا لهنا دونك نحكيو على سيستيم دو سيكوريتي هذايا اللي وقت اللي دونك سيتادير تجبد بالقوي سيتادير بالنسبه للسانتور فيزيكمون باش تفهم انه تقولش عليه الدم نتاع العبد اللي فاتت ريجيكتي دونك مش باش تخليه يقدم برشا وفما ان بتي روسور qui va donc absorber الحاجة هذه وما يخليش العبد donc يتضرب لهنا في التابلو دو بور. Donc l'élément suivant اللي plus avancé par rapport aux ceintures de sécurité هما donc les airbags.
Donc, باش نحكيو donc توا على les airbags. Bien. Donc, l'avantage de les airbags, donc c'est un élément complémentaire les ceintures. Yani, donc je نعاود الشيما نتاع الطويلة. Donc هذا الباساجي نتاعنا، هذا الترام نتاعو. Donc باش نعاودو الشيما نتاع السنتور دو سيكوريتي، قلنا باش تتعدى هكا دونك الشيرة نتاع لي زيبول باش تهبط الأوطة وباش ترجع للبوان هذا. دونك لهنا on peut remarquer انو السنتور دو سيكوريتي باش تخلي الترون يعني الكور هذايا معناها نتاع العبد هو اللي مشدود له. دونك اون كا دان اكسيدون الترون هذايا باش تشدو السنتور مي الكران باش تصيرلو اون سيفير روتاسيون قدام qui peut engendrer مثلا ساعات عبد ينجم معناها لي فيرتيبر اللي موجودين هنا في كرونت ويتكسروا ولا حاجه. دونك لهنا pour absorber choc ou pour protéger le partie donc هذيا اللي ceinture شدتها on a besoin d'un airbag. Donc بالنسبه للكوندكتور l'airbag يكون مخبي في الفولون. Donc en cas d'accident l'airbag هذا يدخلش عليه donc quel pilote, quel mkhadr, donc il va absorber l'impact ou معناها بالستركتور نتاعو très absorbante للي شوك. دونك العبد كي باش يتضرب دونك لهنا دونك في عود باش يتضرب راسو في التابلو بور والا غيره باش يكون لهنا فما ليرباك كي va absorber الحاجه هذيك. دونك لهنا هذا le principe de fonctionnement تاع l'airbag. Le nombre d'airbags, مثلا فما كراهب donc فيهم donc un niveau de sécurité avancé تلقى airbag للهنا airbag genou باش لي جنو ما يضربوش في التابلو دو بور. فما برشا كراهب فيهم des airbags latéraux لهنا en cas دار شوك يعني على جنب كرهبة ضربت الجنب تاع كرهبة الأخرى البارتي هذيا نتاع الترون مش باش تضرب في الحديد mais باش يكون فما un grand airbag qui va être l'intermédiaire بين هذوما الزوز. فما زاد كيف كراهب فيهم des airbags rideau c'est-à-dire donc الستركتور نتاع الكرهبة مثلا باش تكون هكايا دونك هذايا في الairbag لاتيرال هذايا باش يكون قريب برشا من البي بيلر اللي حكينا عليها قبل. دونك هذايا باغ اكزومبل السقف نتاع الكرهبة دونك لي زيرباج ريدو باش يكونوا هكايا كي باش يتحلوا في البارتي هذه الكل. يعني او كاو مثلا هنا في ان شوك لاتيرال ليرباج لاتيرال مش باش يخلي البارتي نتاع الكهرباء الاخرى اللي ضربت هنا تمس الترون دونك باش يكون لانترميديير و يفا ابسوربي الشوك. وكيف زاد في ان شوك لاتيرال الترون باش يتحرك هكايا والكران باش تدور دونك في السونس انفيرس. Donc pour protéger le crâne, فما l'airbag rideau هذايا يهبط من السقف ويخلي دونك il va absorber تاع تاع الباساجي ويرجعها هكايا باش ما يصيروش معناها دي فراكتور في البارتي هذايا في لي فيرتيبر اللي موجودين في الكرون. Donc فما زاد des airbags qui sont très avancés. Donc باش اللي هما ما بينات les deux passagers. Donc vous aurez من بعد donc au fur et à mesure في الدرايف des liens des instituts liens de recherche en sécurité في l'automobile, les instituts زادا qui valident ويعملوا des crash tests homologation des systèmes de sécurité هذوما باش يضمنوا انهم ils fonctionnent de la bonne manière. Donc là on va supposer انه عندنا زوز كراسي هكايا في الكهرباء. Donc là, on a principalement les passagers قدامي. Donc là, on va نحط قدام يزلفهم باش الشيما ما يبداش encombré. Mais là, on va supposer donc فما زوز عباد قاعدين على les deux sièges هذوما.
Par exemple, donc هذه باش تكون structure نتاع الكهرباء. باهي. لهنا on va supposer أنه فما كهرباء أخرى جاية. donc وإلا أي structure باش تضربهم هكايا. باهي. donc باش نحاولوا نصوروا. donc par exemple الباساجي الأولاني باش يكون قاعد هكايا. donc هذايا الترون تاعو، هاذوما ساقين. باهي. في امباكت كيف هكايا قلنا اللي الكران لهنا باش تمشي هكا والترون باش يمشي هكايا. دونك هذاك علاش حكينا بريسيدامون على l'airbag rideau اللي باش يهبط pour protéger الكران تاع الباساجي هذا. مي بورتون خلينا نجيو نشوفو الكران تاع الباساجي اللي لهنا. دونك الباساجي اللي لهنا دونك كيف بلوز او موان هكايا. دونك الكران نتاعو باش تمشي هكا والترون نتاعو باش يمشي هكايا. دونك في حاجه كيف هكايا تنجم تكون زاده فما كوليزيون ما بين الباساجي هذايا والباساجي هذايا. جون مثلا التيت نتاع الباساجي هذايا تضرب في الكتف نتاع الباساجي هذايا، بويسكو نشوفوا لهنا انه الكران باش تجي هكايا ولهنا الترون باش يجي هكايا. دونك تنجم تكون لهنا فما كوليزيون. يعني بلغه اخرى au cours de l'accident فما un risque انه les deux passagers يضربوا بعضهم. دونك لهنا les constructeurs خرجوا بون ايدي انه باش يحطوا ان ايرباك موجود في النيفو هذايا وكي va donc en cas d'un choc latéral اللي باش يتحل. دونك il va absorber le choc qui va subir الباساجي هذايا وباش يتحل ما بين les deux passagers باش لي كران ولا les deux corps نتاع لي باساجي ما يضربوش في بعضهم. دونك l'airbag central هذايا فريمون حاجه ياسر جديده. دونك وقاعده معناها لامبليمونطاسيون ايت ان كور بالنسبه للكراهب اللي موجودين. دونك في تونس زاد كيف فما كيلكو فييكول كوميرسياليزي اللي فيهم l'airbag central هذايا. دونك ديما لهنا كالعاده جو رابيل انه فما بوكو دومين في الاوتوموبيل اللي مازال الباب نتاع الريشيرش ديفلوبمون تاعهم مازال محلول، مازال بوتونسيلمون ابت باش يتحسن اكثر. والحاجات بالطبيعه حاجات كيف هكايا دون تيتر بريز اون كونسيديراسيون ان شاء الله كي من بعد باش نكونوا في البارتي نتاع الريشيرش ديفلوبمون تاعنا. دونك لهنا قاعدين نحكيو على السيكوريتي دونك ان كا دو شوك. يعني سي با ان كا بريفونتيف بالنسبه للي اكسيدون مي معناها دونك ce sont des éléments de sécurité اللي يصيروا au cours d'un accident. دونك باش نحاولوا نحكيو على quelques systèmes préventifs يعني اللي يعاونونا pour éviter le max des collisions ولا des accidents à des véhicules autres. دونك اول حاجه باش نحكيو عليها اللي هي دونك l'ABS اللي هي l'abréviation تاع anti lock braking system. دونك نحكيو عليه برشا وبرشا عباد يقولوا معناها l'ABS ضربت ويسمعوا دي شوك اكسيتيرا. دونك نحن on va écarter الحاجات هذوما اللي دو بوش à oreille و on va comprendre le principe نتاع l'ABS اللي هو معناها ماهوش برانسيب ياسر كومبلكس. باهي. دونك كالعاده اول حاجه سي ان برانسيب مربوط بالبريكينغ. دونك ديكلونشمون ولا اكتيفاسيون تاع سيستم d'ABS ما تصير كان في الفاز نتاع الفريناج. باهي. خلينا نحكيو على الانتي لوك هذايا شنو هي بالضبط الفينومين نتاعو. باهي.
دونك لهنا كالعادة باش نرجعو للبرانسيب تاع انو عندنا عجلة قاعدة تتحرك هكا. دونك اللي هي دونك عبارة كرهبة قاعدة تجري. بيان دونك في لي فران ولا في لي سيستيم دو فريناج اللي ما فيهمش l'ABS هذايا. دونك سي اذا كان مثلا لقينا ان اوبستاكل بروسك، مثلا نمشي ورا كاميونه طاح منها صندوق ولا غيره، والا هكايا كرهبه خرجت ما فقناش بها ولا غيره، دونك باش ننزلوا على الاخر على l'ABS. دونك لهنا باش نحكيو على هارد بريكينغ. دونك في الفاز هذه نتاع الهارد بريكينغ، دونك لهنا العجلة قاعدة تعمل في روتاسيون، لهنا العجلة ولات ستابل، فما اون فورس دو فروتمون هكايا، فما فورس دو موفمون هكايا تاع العجلة، اما الي فيكس نو روتيشن. دونك لهنا العجلة نتاعنا راكحة، دونك elle est en train de faire un glissement، حاجة دونك اللي حكينا عليها قبل في الشابيتر نتاع ستيرينغ. دونك العجلة هذه قاعدة تعمل ان glissement. pour faire une petite analogie، ساعات كي تشد الكرهبة فران بروسك نسمعو كالتقصقيص الكبير نتاع العجل اللي هو دونك أن العجلة راكحة au lieu de faire دونك قاعدة تتحرك صحيح، مي ماهيش قاعدة تعمل في une rotation، مي بلوتو قاعدة راكحة تعمل في ان glissement. دونك لهنا في السليبينغ هذايا والا الجليسمون، دونك كي باش ندورو الفولون على اليمين ولا على اليسار، نحنا حكينا في ستيرينغ انو باش نخلطو نوجهو الكرهبة وين نحبو، عندنا اون كونديسيون انو العجلة تبدا تدور. مي لهنا العجلة قاعدة تعمل في جليسمون، دونك حتى كي باش تدور الفولون ماكش باش تدور الاتجاه نتاع الكرهبة نتاعو. دونك لهنا نو ستيرينغ. دونك l'inconvénient في الكار هذايا نتاع الفران بروسك انو نو ستيرينغ، مي اونتر guillemets لافونتاج ولا لا بوسيبيليتي اللي تنجم تكون عندنا انو فما بريكينغ. يعني لهنا باش نحكيو دون الكا وقت اللي مثلا نمشيو وفما كرهبة هكايا خرجت، دونك اون فو الا فوا باش ننزلو على الفرانات وباش ندورو باش ندورو الكرهبة فيغ اون اوتر ديريكسيون، خاطر ديستونس دو فريناج كان باش نشدو فران هكا هاو ونخليو الفولون هكايا باش تكون فما اون كوليزيون. دونك ماذا بينا الا فوا اون فري و الا فوا نبدلو ديريكسيون تاع الكرهبة. دونك مي بورتون يعني sans glissement يعني on suppose اللي باش ندورو بركا الفولون، الكرهبة اللي نسوقو فيها تالمون تجري، التدوير هذاك il ne va pas engendrer أنو الكرهبة باش تدور، لا باش تزلق وباش تكمل. دونك خاطر الفيتاس كبيرة برشا. دونك لهنا في الستيرينغ هذاك علاش دونك باغ اكزومبل في لي فيراج نقصو في الفيتاس باش نجمو كي ندورو الفولون الكرهبة تتبع. كان نجريو في فيراج وندورو الفولون الكرهبة باش تكمل في الطويل. دونك سون غليسمون لهنا معناش لا ستيرينغ، دونك فما لا ستيرينغ. دونك سي بلوز او موان فما اون ابتيتود نتاع شوية ستيرينغ مش برشا. أما الانكونفينيون اللي موجودين نو بريكينغ، يعني طونك ما نزلش على الفران الكرهبة ne va pas freiner toute seule. Donc système d'ABS باش ياخذ en considération les deux phénomènes هذو. كان باش ننزل على الاخر على لي فران فما اوكي فورس دو فروتمون باش نقص في الفيتاس نتاعي، اما ما نجمش نقيدي الكرهبة. كان مانيش باش ننزل على الفران فما شوية ستيرينغ مش برشا،
اما كومين مش باش يكون موجود خاطر الفيتيس نتاعي كبيره. يعني حاجتي الا فوا نقص في الفيتيس وندور في الفولون. دونك لهنا باش يجي السيستم تاع لا بي اس، وبالنسبه للكراو اللي ايكيبي فيه هذاك علاش نسمو برشا ضربين وبرشا تقربين. دونك السيستم تاع لا بي اس il va combiner les deux phénomènes هذوما باش يحطهم successivement كيما باش نوريو في الشيما pour avoir une attitude باش dans un cas d'urgence à la fois on freine ou à la fois on change de direction بالنسبة للكهرباء. Donc بالنسبة للABS فيه des capteurs. Donc comme بعد معناها نفسروا شوية les composantes اللي خدموا en considération. Donc بالنسبة للABS donc باش يحاول يكومبين ما بينات البريكينغ دونك باش ينقص في الفيتيس وما بينات زاده البوسيبيليتي نتاع ستيل. دونك هو غيرمون هاو كيفاش باش يعمل في الفاز هذه باش يعمل دونك العجله الموجوده لهنا. دونك هذا الكيس نتاعنا. دونك العجله لهنا باش يعمل ان مومون انستون معناها بالحق مومون صغير تاع كيلكو ميلي سكوند يعمل فاز بريكينغ. دونك لهنا الفيتيس نتاعنا نقصت اما نود ستيلينغ. دونك جوست راني كبرت في الليشيل اما سي ultra رابيد. باغ اكزومبل العجله لهنا دونك في الفاز جوست ابخي ماهوش باش يعمل بريكينغ. دونك لهنا نو بريكينغ. دونك الفيتيس quasi constante. اما لهنا possible steering. من بعد فاز واحدة أخرى باش يعمل فيها البريكينغ. دونك كالعادة الفيتيس طاحت اما ما عندناش ستيرينغ. من بعد كيف لهنا no braking. دونك الفيتيس كونستانت اما راهي تحت. دونك لهنا كل مرة نلاحظو انو لي فيتيس مرة تطيح مرة كازي كونستانت مرة تطيح مرة كازي كونستانت. دونك بروغريسيفمون الفيتيس نتاعنا قاعدة تطيح. دونك لهنا ولا عندنا مور possible steering. دونك غيلمون التكربية اللي قاعدين نسمعوه وقت اللي يبدا لابي اس ديكلونشي هو لالتيرنونس ultra رابيد ما بينات لي فاز هذوما. يعني لي فران قاعدين مرة يشدوا مرة لي مرة يشدوا مرة لي بفاسون تري رابيد. دوكو انو الريزولتون سا فا ريزولتي معناه نتاع انو تولي زوز بوسيبل بريكينغ وستيرينغ. دونك لهنا بالطبيعة فما بوكو ديكواسيون ماتيماتيك اللي يخليونا معناها فما كيف بوكو دو سيستيم échantillonnés basés على الحاجة هذه. دوكو انو l'alternance successive ما بينات لي دوز ايتاب تعطينا في الاخر ان بون ريزولتا ملي كان مثلا بارتي بريكينغ وبارتي نتاع ستيرينغ. دونك qui ne sera pas vraiment très réalisable. Le fait d'alterner rapidement ما بينات لي فاز يخلينا دونك نوصلوا للريزولتا هذا. دونك on peut à la fois freiner وندوروا الكهرباء للديريكسيون اللي حاجتنا بها. Donc, en ce qui concerne le principe de fonctionnement, donc, les informations nécessaires pour déclencher le حاجة هذية يعني بالنسبة للinput data. donc فما h v speed la vitesse individuelle تاع كل عجل. يعني c'est-à-dire en cas de blocage فما عجل باش يدور وعجل الفيتيس نتاعهم زيرو. دونك فما ان بروبليم تاع انو الكهرباء قاعدة تزلق. زادا كيف فما لهنا how hard is the brake pedal test.
يعني لهنا فما ان كابتور بعد البيدال دو فران كي ينزل على العبد بالفران على الفران بطريقه قويه برشا c'est-à-dire donc فما un freinage d'urgence donc لهنا le système d'ABS il est déclenché. Donc en ce qui concerne le vrai fonctionnement donc تلقى en bas des liens وكل شيء mais le principe physique هو هكايا ان alternance rapide ما بين braking و non braking باش يكون على fois le braking و steering زوز possible في الوقت. Bien, donc توا باش نحكيو على un autre système اللي هو يتسمى ESP. Donc les systèmes هذوما اللي نحكيو عليهم ما يتطلبوش معناها يعني les équations mathématiques ou l'implémentation physique نتاعهم سهله وما تتطلبش بارتي ياسر انفورماتيزي. هذاك علاش نجمو حتى نلقاهم في الكراهب من التسعينات وانت جاي دونك certains systèmes sont possibles. دونك لهنا نحكيو على ال ESP والا ال ESC يا اما Electronic Stability Program ولا Electronic Stability Control. Donc les systèmes هذوما ce sont des systèmes معناها le principe نتاعهم c'est l'anti-patinage. يعني en d'autres mots باش الكهرباء ما تزلقش. Donc l'implémentation تاع des systèmes كيف هكا يعني حتى تشوفوا في الانيماسيون بعض الفيديو اللي باش نبعثوهم انه دون لو كا وقت اللي يبدا عبد ماشي مثلا قدامه كاميونه ومثلا طاح منها صندوق دونك الا فوا دونك هو في اوتوروت ما ينجمش ينقص برشا لاباس كيفاش يشد فرامل ماهوش باش يخلط خاطر باش دونك باش يصير فما كوليزيون مع الصندوق اللي طاح دونك الدرايفر لهنا باش يحاول يعمل دوره يسار ومن بعد دوره يمين باش يجي في الفوا الاخر يعني اون اي دون سو كا دونك اون سيبوز انه هذا لوتوروت تاعنا دونك الكهرباء نتاعنا لهنا دونك لهنا باغ اكزومبل لهنا دونك باغ اكزومبل فما كاميونه دونك اوكي طاح منها مثلا صندوق بيان دونك لهنا ما لاباس كل شيء دونك راهو زوز قاعدين يتحركوا فما vraiment une vitesse في autoroute. Donc ماناش في dans un cas statique, on est dans un cas dynamique. Donc لهنا أول ريفلكس أنو الكهرباء هذيا تحب تجي لها هكايا. دونك أول موفمون هو على اليسار باش نبعدو على الصندوق اللي طاح خاطر في ميزور الكاميون يجري دونك الصندوق باش يمشي هكايا. دونك لهنا مي هذايا لو فيت نتاع انو ستيرينغ هكايا ماهوش باش يكون بوسيبل خاطر قلنا نحن اللي في لي فيراج نقصوا في الفيتاس نتاعنا باش الستيرينغ يكون معناها باش كي نعملوا ستيرينغ فريمون الكهرباء تمشي في السونس اللي حاجتنا بيه دونك ديما في لي فيراج كي يدخل عبد يجري ويدور ريان نو سو باس وتصير اون كوليزيون مي لهنا الفيتاس نتاع الكهرباء كبيره وما نجموش ما عندناش suffisamment de temps, suffisamment de distance ما بين الكهرباء والصندوق باش نعملوا لاباس باش نعملوا البريكينغ. دونك لهنا الكهرباء elle doit effectuer une rotation اما ماهيش باش تكون بازي على ستيرينغ. بون سي حاجه تظهر هكايا بيزار شوي مي دونك هذا توا باش نحاول نفسرها. دونك وقت اللي معناها الكوندكتور يعمل لو بروميير كو دو فولون كبير على اليسار وقلنا دونك انه تصيح العجل باش يدوروا اما الكهرباء باش تكمل لقدام خاطر الفيتاس نتاعها تري امبورطون مش باش يكون فما ستيرينغ. دونك لهنا السيستيم هذاك سوا لو اس بي ولا لو اس سي il va freiner العجله التيلانيه على اليسار. دونك باش تولي الكهرباء تقولش عليها كلوي في البارتي هذيا بلوكي والعجل هذوما ثلاثه قاعدين يدوروا مع لو فيت انه العجل هذوما مدورين هكايا دونك الكهرباء الروتاسيون اللي باش تعملها ما هياش دو على ستيرينغ مي دو اكثر على لو فيت كون ا فريني العجله التيلانيه على اليسار. يعني لو فيت دو فريني العجله هذيا تقولش عليه هذا ولا ان اكس
de rotation. Donc, الكهرباء دارت على l'axe هذايا donc qui on a freiné suffisamment باش كي ما صارش فما steering donc الكهرباء دارت هكايا صحيح فما des frottements mais l'essentiel c'est d'éviter l'obstacle هذايا. donc بعد هذايا الكل الكهرباء وصلت للنيفو هذايا. c'est bon elle a évité mais توا لازمها ترجع تكمل في الفوا هذه خاطر ان سول كود فولون هو لهنا لازم زوز ان كود فولون باش تبعد من الفوا هذه وان اوتر كود فولون دونك ا دروات باش ترجع سونطري في الفوا هذه كيف لهنا دونك الستيرينغ ماهوش باش يعطينا الحاجه هذه على خاطر دونك على خاطر الفيتيس كوميم مازالت امبورطونت. يعني البريكنج لهنا تاع معناها ذهاب بريكنج تاع العجله التيلانيه اللي على اليسار جوست عطانا ديفياسيون دو لا ديريكسيون اما مازال ما عطاناش بريكنج. دونك لهنا السيستيم دو اس بي فا فريني العجله القداميه اللي على اليمين. دونك لهنا ولات هذه هي لاكس دو روتاسيون. Donc, si je veux modéliser, الكهرباء هي هكي من الفرينين العجلة التيلانية اللي على اليسار عملت هكي جيت في السونس هذايا. دونك توا نحبو نرجعو هكا دونك نختارو هذايا هو لاكس دو روتاسيون باش الكهرباء الكل تدور هكايا. il suffit صار l'alignement ترجع الكهرباء في المود نورمال نتاعها. Donc, نشوفوا لهنا كالعادة donc ce sont des systèmes là basés على des capteurs de détection d'obstacles لا حتى شيء donc basés dynamiquement على الفيتيس des roues على donc degré اللي يدور بيه الكوندكتور الفولون donc الفيتيس نتاع الكهرباء هي شنية etc. donc des systèmes كيف هكايا basés purement على الفيزيك donc donc خلينا انه on peut éviter des obstacles ou sans avoir de capteur, sans avoir d'intelligence artificielle, sans avoir de caméra. Donc, le premier système donc, qui sont implémentés purement à la physique, donc les équations physiques mawjoudines, les données des capteurs, les équations mathématiques correspondantes. On a donc des systèmes qui font hacker, donc on les populariser, donc des technologies qui font hacker. Donc, في أواخر التسعينات وفي أول الألفينات donc ولاو plus généralisé donc على الكراهة. وهكايا donc نكونوا كمان حكينا على sécurité donc نكونوا كمان chapitre نتاع sécurité و sensors و autonomous driving. حبينا أنه نبداو أكثر حاجة جديدة و moderne و tendance donc pour avoir donc un aspect très intéressant le chapitre هذايا. وزادا donc ما حبيناش نركزوا ولا نلوبيو لي بارتي فوندامونتال اللي كانت موجوده donc merci ou on se voit inchallah في un autre chapitre.